إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نظير له ولا وزير له ولا مد له ولا ند له ولا مثال له ولا مثل له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في مقام آخر إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم رب زدني علما وارزقني فهما. जिस दौर पे नाज़ाती दुनिया अब हम वो ज़माना भूल गए।
दुनिया की कहानी याद रही और अपना फसाना भूल गए। स्टेज पर जलवा अफरोज निहायत ही मुअक्कर व मुहतरम फज़ीलत शेख तौहीद आलम साहब सलफी हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला मदरसा फलाहुल मुस्लिमीन कठौतिया के जिम्मेदारान, असातिज़े किराम और इसके बैनर तले होने वाले जलसे में आने वाले अजीज साथियों, दोस्तों, बुजुर्गान दीन,